السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم بهذا الفيديو إن شاء الله راح نحكي عن كل شيء بخص موسم إنتاج طيور الزينة، وراح نحكي عن الأسئلة اللي سألتوا عنها بالفيديو الماضي بالتعليقات. مثل ما شفتوا آخر فيديو حكينا إنه راح نريح كل الطيور، وريحنا أغلب الطيور. بقى عندنا حاليا كم زوج في عندهم فراخ، بس نفطم هاي الفراخ إن شاء الله راح نريح باقي الطيور. حاليا بقى عندنا بس هي الخمس أزواج في عندهم بيض وفراخ. مثل ما حكينا بالفيديو الماضي إن شاء الله راح ننتظر هاي الفراخ بس تنفطم، وراح نريح الأهل، ما راح نخليهم يجوا مرة ثانية، وحتى نريح كل الطيور. وهلا بهذا الفيديو ان شاء الله رح نحكي عن كل الاسئله اللي سالت عنها بالفيديو الماضي، ونحكي عن كل شيء بخص موسم الانتاج ووقت التريح. في كثير اسئله جت بالتعليقات انه كم عيش لازم ننتج من الطيور، او اذا انتجنا من الطيور طوال السنه من دون تريح شو ممكن يصير، وشو ممكن يصير اذا انتجنا في فتره يكون فيها حراره عاليه بالصيف، شو ممكن ياثر على الانتاج. وراح نحكي عن كل الاسئله اللي سالتوا عنها بالفيديو الماضي بالتعليقات. هلا اول شيء رح ارجع هي الفراخ على الاعشاش، ونرجع حتى نحكي عن كل شيء بخص موضوع موسم انتاج طيور الزينه. وبالنسبة لموسم الإنتاج، إنتاج الطيور الزينة اللي بنربيها بالأقفاص، حكينا بالفيديو الماضي إنه موسم الإنتاج بيبدأ من الشهر التاسع، من أول الشهر التاسع حتى الشهر الخامس. والشهر الخامس، ما بين الشهر الخامس والشهر السادس، هذا الشهر بيكون فترة تجهيز الطيور للراحة. والشهر السادس لازم نكون مريحين كل الطيور، وبنريح الطيور من الشهر السادس حتى نهاية الشهر الثامن. وبنرجع ببداية الشهر التاسع نبدأ بالإنتاج بالموسم الثاني. طبعا هذا الوقت وقت الانتاج اللي حكينا عنه، وقت الراحه، هذا ما موسم معين للانتاج. طبعا طيور الزينه اللي بنربيها بالاقفاص ما في لها موسم معين للانتاج، ممكن تنتج منها باي وقت. يعني طيور الزينه اللي بنربيها بالاقفاص بتختلف عن طيور الزينه اللي بالطبيعه. طيور الزينه اللي بالطبيعه لها موسم محدد للانتاج، لانه بتكون تنتظر الجو المناسب حتى تبدا بالانتاج، وما بكون موفر عند الاشياء كل الاشياء اللي بتحتاجها حتى تبدا بالانتاج. الطيور اللي بنربيها بالاقفاص بكون موفرين لها كل الاشياء، مثل المكان المناسب، الجو المناسب، موفرين لها التغذيه بشكل دائم، موفرين لها الاضاءه المناسبه. لهيك بكون يعني ما في موسم محدد للانتاج، وممكن تنتج طوال السنه. طبعا شيء اكيد ما بصير ننتج من الطيور طوال السنه، وهلا راح نحكي شو ممكن يصير اذا انتجنا من الطيور طوال السنه. وطبعا بنختار الشهر السادس والسابع والثامن، هي 3 اشهر نختارها لفتره الراحه، لانه هي الفتره بتكون فتره الصيف، وتكون متعبه كثير للطيور. طبعا ممكن تنتج باي وقت مثل ما حكينا اذا وفرت الحراره المناسبه، بس شيء اكيد راح يكون صعب كثير على المربي انه يركب مكيفات حتى يوفر البروده المناسبه، الحراره المناسبه للطيور. هلا راح نحكي عن الحراره المناسبه لانتاج الطيور. الشيء اكيد صعب انه توفر المكيفات للطيور، خصوصا اذا كان عندك عدد طيور قليل، راح يكون هذا الشيء مكلف لك. لهيك بما انه الطيور هي من الاساس بتحتاج تريح، بنريحها بهذا الوقت حتى ما ننجبر انه نستخدم مكيفات، الا اذا بحال كان عندك طيور كثيره ممكن انه تستخدم مكيفات، او مكيف موجود من الاساس ممكن تنتج بهي الحاله بالصيف وتوفر الحراره المناسبه للطيور. وكمان بشرط انه تكون الطيور مريحه بغير وقت، او انه مالك ما انتج منها من قبل، بهي الحاله ممكن تنتج بالصيف. بس اذا ما وفرت الحراره المناسبه ممكن انه تنتج بالصيف، لانه راح يكون الانتاج كثير تعب على الطيور. حتى اذا كنت مريحه من قبل وراح تنتج منها بالصيف، الانتاج بالصيف اول شيء الانثى راح يكون راح تتعب كثير بالصيف، لانه الحراره داخل القش راح تكون كثير عاليه وصعب تتحملها الانثى. وبنفس الوقت راح تكون عندها اهمال للفراخ واهمال لحضن البيض، راح يموت عندك اغلب الفراخ بسبب الحراره العاليه. ونفس الوقت راح يفسد عندك بيض كثير بسبب الحراره العاليه. وراح يصير فصل الصيف وقت تكون الحراره عاليه راح يصير في روائح كثير بغرفه الطيور وبالاعشاش، وكمان راح ينتشر عندك كثير حشرات بسبب الحراره العاليه. لهيك يفضل انه نتجنب انتاج الطيور بالصيف، وفتره الصيف هي نخليها فتره للراحه وننتج من الطيور باقي الاشهر. وبالنسبه لدرجه الحراره المناسبه لانتاج الطيور، طبعا درجه الحراره الممتازه في فتره الانتاج هي بتكون ما بين 20 ل 25. ما بين 20 ل 25 بتكون درجه الحراره كثير ممتازه للانتاج. وبحال انه كان عندك مثلا كنت في فصل الصيف وكانت الحراره عندك عاليه، يفضل انه ما تنتج من الطيور اذا كانت الحراره اكثر من 30. اذا كانت 30 وتحت لل 20 او اقل من 20 شيء بسيط ما في اي مشكله. بس اذا كانت فوق ال 30 يفضل انه توقف الانتاج او تتدخل وتخفض درجه الحراره. طبعا الطيور راح تنتج عندك اذا كانت الحراره اكثر من 30، بس راح يموت عندك فراخ كثير وراح يفسد عندك بيض كثير. وطبعا حار شيء اكيد حرام انه تنتج من الطيور اذا كنت بتعرف انه الفراخ راح تموت. لهيك يفضل انه توقف الانتاج او تخفض الحراره. وفي اشخاص ممكن تكتب لي بالتعليقات انه انا انتجت من الطيور والحراره كانت عندي اكثر من 30. طبعا اذا انتجت الطيور عندك هذا مو يعني انه وما ماتت، مو يعني انه الطيور مرتاحه. مو شرط انه مثلا تستمر بالانتاج حتى تموت الطيور حتى تعرف انه الطيور ما مرتاحه. الطيور وقت تكون الحراره فوق 30 رح تكون تعبانه كثير،
ويعني داخل العش هتكون الحرارة عالية كتير أكتر من خارج العش. لهيك يفضل إنه مثل ما حكينا ما تنتج من الطيور إذا كانت الحرارة أكتر من 30. طبعا بحاول إنه استخدمت مكيفات لتبريد الغرفة. يفضل إنه ما يكون الهواء موجه على الطيور مباشر، ممكن تستخدم مكيف بس ما يكون الهواء موجه مباشر على الطيور. طبعا في ملاحظة كتير مهمة وقت رح تستخدم التدفئة أو التبريد إلى مكان الطيور، هو إنه لازم تحسب حساب إنه إذا انقطعت الكهرباء في احتمال يعني بأي مكان ممكن تنقطع الكهرباء. وبهي الحالة إذا كنت مستخدم تدفئة أو تبريد وقت رح تنقطع الكهرباء، إذا كانت التدفئة تأثيرها كبير على الغرفة، يعني كان مثلا نفترض على سبيل المثال كانت الحرارة لنفترض على سبيل المثال 10 درجات بغرفة الطيور، وكنت مستخدم تدفئة بحيث انه توصل درجة الحرارة لل 20 او لل 25. بهي الحالة اذا طفت الكهرباء ودرجة الحرارة رجعت الى العشرة، بهي الحالة عندك الطيور كلها رح تمرض او رح تموت بسبب التغيير المفاجئ بدرجة الحرارة. لانه التأثير درجة الحرارة الطيور ممكن تتأقلم على اي درجة حرارة كمعيشة انه تعيش وما تموت بسبب البرد او بسبب الحرارة العالية، بس بشرط انه تتأقلم عليها بشكل تدريجي. بس اذا صار تغيير فجائي بدرجة الحرارة ونزل الحرارة بشكل فجائي او ارتفعت بشكل فجائي، هذا الشيء له تأثير كبير على الطيور وبخلي الطيور تمرض يعني الطيور عندك كلها رح تمرض وممكن انه تموت. لهيك لازم تنتبه من هذا الشيء، وتحاول انه وقت تستخدم التدفئة الصناعية او التبريد الصناعي يحاول انه يكون الفرق بسيط، التبريد بسيط او التدفئة بسيطة، حتى اذا انقطعت الكهرباء عندك ما يكون في تغيير كبير بدرجة الحرارة. وبالنسبة للأشخاص اللي سألوا بالتعليقات إنه شو ممكن يصير إذا أنتجنا من الطيور بشكل مستمر بدون ما نعطيها فرصة للراحة، بس وفرنا لها كل الأشياء اللي بتحتاجها في فترة الإنتاج. يعني وفرنا لها الحرارة المناسبة بشكل دائم، ووفرنا لها التغذية المناسبة بشكل دائم، ووفرنا لها كل شيء بتحتاجه الطيور في فترة الإنتاج. طبعا بهي الحالة الشيء أكيد الطيور رح تنتج عندك وما رح توقف عن الإنتاج نهائيا، بس بشكل تدريجي رح تلاحظ إنه الإنتاج عندك عم يخف. يعني عيش عن عيش رح تلاحظ عدد البيض عم يصير أقل. رح يصير كمان عندك البيض المخصب أقل، رح يكون في نسبة من البيض غير مخصب. وبعدها رح تلاحظ انه الانثى عم تبيض بشكل غير منتظم. يعني مثلا الانثى بالطبيعي انثى الباجي بتبيض يوم يوم لا، بين البيضه والبيضه بكون في يوم. بعدها رح تلاحظ انه الانثى باضت اول بيضه بعد يومين حتى باضت البيضه الثانيه، وبعد 3 ايام حتى باضت البيضه الثانيه. ومع الوقت كمان رح يصير الانثى في عندها اهمال بحضن البيض، ما رح تهتم بحضن البيض. وكمان رح يصير عندها اهمال بطعام الفراخ، يعني رح يموت عندك فراخ داخل البيضة بسبب إهمال حضن البيض. كمان راح يموت عندك جزء من الفراخ بسبب إهمال الأنثى وعدم الاهتمام بطعام الفراخ. طبعا هاي المشاكل ممكن تواجه أي شخص. ممكن مثلا في كتير أشخاص تشتكي من هاي المشكلة، إنه اشتريت جوز أنتجت منه 20 3 وبعدها صار يصير معه هاي المشاكل. وهذا بكون لأنه من الأساس أنت مشتري جوز منتج من قبل، بكون صاحبه أنتج منه لفترة طويلة وبعدها باعك هذا الزوج. لهيك بتواجهك هاي المشكلة. بعد ما تنتج 20 3 من الزوج رح تلاحظ انه خف الانتاج وصار يظهر عندك مشاكل كتير بالانتاج. لهون نكون وصلنا لنهاية الفيديو. اذا في اي مواضيع بتحبوا نحكي عنها الفيديوهات الجاية اكتبوها بالتعليقات.